شنو هي الحاجة المشتركة ما بين downward facing dog، ال plank، side plank، chaturanga، ال crow، side crow؟ كلهم c'est des postures de yoga اللي تحط فيهم برشا من الوزن نتاع بدنك على les poignets نتاعك. هذاك عليه حاجة مهمة برشا انك تقوي في les poignets نتاعك، مش juste باش تنجم تعمل les postures هذوما، اما زاده باش تحمي روحك من les blessures. هذاك عليه باش نعطيك 4 exercices ننصحك تدخلهم في ال practice نتاعك باش هكاكا تقوي في les poignets نتاعك. تبعني. باش تبدا في ال posture نتاع ال table top، وباش تدور زوز يديك باش يغزروا لل extrémité نتاع ال tapis نتاعك، وباش تبدا تتدرجح من اليمين لليسار. كل ما تدرجح على شيره تحط الوزن نتاع بدنك على الشيره هذيك. توا من هنا باش تبدا تدور صوابع ايديك التالي قد ما تنجم، حتى كان وقفت في 45 درجه c'est déjà très bien. كان تحس روحك تنجم تمشي ما ابعد، زيد دور صوابع يديك التالي حتى لين يغزروا لركابك. اقف هوني، اثني شوية مرافقك، تنفس لهنا، وبعديك ابدا بالسياسة بالسياسه، عاود رجع صوابع يديك حتى لين يرجعوا للقدامي نتاع ال tapis نتاعك. توا باش تقلب زوز يديك، باش تجيب الكف نتاع يدك يغزر الفوق، وباش تدز هوني القاعه. اذا تحس لي ال mouvement هذا intense برشا على les poignets نتاعك، تنجم تعمل اليد الاولى وبعديك تقلب وتعمل اليد الثانيه. كي تحب te challenger اكثر هوني، تنجم تقرب شوية ركيبك وتدز ال bassin نتاعك التالي. هوني باش تزيد تحس ب étirement ما اقوى في les poignets نتاعك وحتى في les avant-bras نتاعك، وتقعد هوني شويه. توا باش نعملوا une version modifiée نتاع chaturanga من ال position نتاع ال table top. باش تخلي ركيبك على القاعه، تهز ساقيك الفوق، تجبد الهواء، تدز القاعه، تبعث كتافك القدام لين يفوتوا les poignets نتاعك، تخرج الهواء، تبدا تثني مرافقك، تهبط صدرك للقاعه progressivement باش هكاك تبني القوة حتى لين صدرك يمس القاعه.